السلام عليكم. في 5 دقائق فقط وبدون اختمار، بغرير مغربي ناجح 1,000,000% من أول تجربة غادي ينجح معك إن شاء الله، بدون دقيق الصلب أي الفينو، فقط بالسميد الناعم. حضري أخف وألذ بغرير لمائدة الإفطار. إذا كنت أول مرة تشوف القناة فمرحبا وألف مرحبا بك. ادعمنا واشترك في القناة واضغط على زر الإعجاب ليصلك كل ما هو جديد إن شاء الله. والآن نمر إلى الطريقة وباقي مراحل التحضير. مقادير: سوف أحتاج 2 الأكواب من السميد الناعم، وكوب من الدقيق الأبيض، ملح حسب الذوق، خميرة كيميائية من فئة 8 غرام، أو ملعقة يعني متوسطة صغيرة، ملعقة من الخميرة الفورية. خلطوا هاد النواشف جيدا. هنا غادي نضيف الكوب الأول من الماء والكوب الثاني ونصف كوب حتى نشوف الخليط. طبعا الماء لازم يكون دافئ يعني سخون، يعني ماشي سخون واحد الدرجة عالية، فقط دافئ. وغادي نخلط نطحن هاد الخليط. هنا يمكنكم تستعملوا الخلاط الكهربائي، يعني غادي توضعوا الماء الاول ومن بعد غادي تزيدوا الدقيق، يعني باش نتفاداو ان الدقيق يبقى في القاع ديال الخلاط الكهربائي. غادي نسبقوا الماء. هنا انا استخدمت فقط المكسور اليدوي. هنا لاحظت ان الخليط يعني مازال خاصو شويه ديال الماء. ضفت النصف كوب من الماء اخر، يعني مقدار اللي خدا لي هنايا 3 ديال الكؤوس مملوءه من الماء. الماء طبعا يكون سخون. غادي نبقى مستمرة في الخلط بهذا الشكل هذا حتى نلاحظ هاد الفقاعات. غادي نعرف بلي ان الخليط ديالي واجد وغادي يكون ناجح ان شاء الله. كما كتشوفوا القوام لازم يكون يعني خفيف ماشي صلب. هنا مقلة عندي سخونة والنار لازم تكون مجهدة في الاول باش نحصلوا على هاد الفقاعات حتى كتكون معنا هاد الفقاعات وهاد الثقوب. عاد يعني كنقصوا للنار باش ما كتحرقش طبعا من الاسفل. يعني هاد المرحله ما كنقصوا للنار حتى كنشوفوا ان البغريره كونت يعني ديك الثقوب من الفوق. عاد كنقصوا للنار. اما في البدايه خاص يكون باش ينجح معكم البغرير خاص يكون النار يعني ماشي مرتفع، يعني اقل شويه من مرتفع. ها البغريره ديالنا واجده ناجحة 1,000,000% بدون اختمار مباشرة معكم. يعني ملي خلطتو مباشرة ديريكت بديت كنطيب فيه.
وهنا اي بغريره حيدناها لازم نغطيوها باش كتبقى محافظه على الطراوه ديالها. كما كتشوفوا كنفرشوا اي حاجه مثلا اي سربيطه متوفره، ومن بعد كنحطوا عليها البغرير اللي كنحيدوها، كننزلوها وكنغطيوها، وكنبقاو مستمرين بهالطريقه حتى كنهيو الكميه اللي عندي. هاد الخليط هذا حصلت على 12 بغريره، يعني واحد الكميه لا بأس بها، وبغرير يعني متوسط ماشي صغير. من بعد ما ساليت الكميه اللي عندي كامله ديال الخليط، هذا هو البغرير كما كتشوفوا كيجي مذهب من الاسفل، ومن الفوق كيجي فحال الشهده ديال الخليه ديال النحل، كيجي رائع في المنظر ولا في المذاق، كيجي لذيذ وخفيف. ويعني الصراحه للمبتدئات هذا البغرير غادي ينجح معكم من اول تجربه، ويعني بدون اختمار، يعني كيوجد معاك بكل سرعة، ما غاديش تحسي بالوقت، يعني مباشرة. يعني غير غادي تقومي بالخلط ديالو مباشرة غادي تطيبو وغينجح معاك ان شاء الله. يعني فقط حرصوا على ان الماء يكون سخون، واذا لاحظتوا ان البغرير اختمر وانتم باقي كطيبوا، يعني ردوه في الخلاط وضربوا واحد 2 ضريبات بالخلاط او ضربوه بالميكسور وكملوا على الطياب ديالو عادي. هذا هو البغرير، قدموه مع اي حاجه بغيتو، مع العسل، اي حاجه ديال كيجي هائل ولذيذ في المذاق. كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، نتمنى يعجبكم وينال اعجابكم، وشكرا لكم والى اللقاء في فيديو اخر بحول الله.